السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نوريكم كيفاش يخدم اللوجيسيال تاعنا MKDev اللي يدير لا جيستيون كوميرسيال. بون تبدا هذه لا فينيتر تاعو. الحاجه الاولى اللي تبدا هي تسيزي لو نون دوتيليزاتور تاعك والمود باس. اونطري كي تدخل هنا تلقى هنايا لاكوي، هذه تلقى فيها كيلكو انفورماسيون تيك هنا كالندريي كيما راكم تشوفوا فيه هنايا، وهنايا لا دات والساعه، وهذه من هنايا كونسيرنون لو ستوك لو نومبر توتال دي برودوي اللي عندك في الستوك، كل واحد شحال عنده لي برودوي في الستوك لي زارتيكل ولا، وهذا لو نومبر دو برودوي اون اليرت. هنا يقول لك لي برودوي اللي راهم اون اليرت راح يخلصوا، يقول لك شحال. كيما حنا لو كا تاعنا مازال لوجيسيال جديد وكذا منا 0 مازال ما دخلنا فيه حتى برودوي. وهنا لي برودوي لي بلو فوندو، هنا يخرجوا لك لي 5 برودوي لي بلو فوندو لهنايا. كيما لو كا تاعنا مازال فارغ ما كاين والو، وهنا يخرجوا لك شيف دافير بو شاك برودوي شيف دافير تاعو. وهنا لي فونت ولي زاشا يخرجوا لك مور لي نعمرو ونديرو لي فونت ونديرو لي زاشا تاعنا، يبان كلش هنا لي ديتاي، تقدر تحاسب روحك تشوف كيفاش راك تخدم وكذا منا. نبداو دوكا بالحاجه الاولى تاعنا اللي هي ستوك. نروحو للستوك تاعنا اللي نلقاوها قدام اكوي. هنا دخلوا في ستوك، كاينه قدامها هنا ستوك اون اليرت. هنا تلقى لا ليست تاع لي برودوي اللي راهم اون اليرت، وهنايا ستوك تاعنا كيفاش نجيريو ستوك تاعنا. ندخلوا نلقاو هنا لا بار دو ريشيرش، تقدر تريشيرشي مور اللي دخل لي برودوي تاعك، تحوس على كاش برودوي باغ اكزومبل عندك 1000 برودوي ولا 2000 برودوي، دير لا ريشيرش هنا. كي تكوشي هذه كي تكوشي هذه يخرجوا لك كامل، ولا تحب تشيرشي بالريفيرونس تاعك ولا تشيرشي بالديزينياسيون تاعك. لهنا ستوك تاعنا راهو فارغ. لتحت هنا يخرجونا لي برودوي هنا في الطابلو هذا، ولتحت كاين لي بوطون تاجوتي نوفو برودوي، ولا تموديفي ان برودوي اللي يكون اكزيستي، ولا تسوبريمي كاش برودوي، ولا تمبريمي لا ليست تاع لي برودوي اللي عندك في ستوك. تبدا الحاجه الاولى هي نوفو برودوي دير ريفيرونس تاعك. باغ اكزومبل نبداو نخدمو دوكايا، باغ اكزومبل سي با موا دي ريفيرونس. وهنايا دير ديزينياسيون اللي هي ليبيلي تاع برودوي، مانيش عارف واسمو زعما نقولو بوشيت دو جوان باغ اكزومبل. هنا دير الكونتيتي تاعك، عندي 1000 بوشيت، وهذه كونتيتي اليرتي تقولو زعما باغ اكزومبل كيبقاو 10 اليرتيني باش نروح نزيد نشري. كاين دي برودوي وين لازم تقولو ما يمشوش باغ اكزومبل بزاف، غير وين الحق بقات لك وحده ولا بقاو لك زوج باش تقولو يا اليرتيك. هنا زعما باغ اكزومبل تقولو كيبقاو 10 اليرتيني. لهنا دير لو بري داشا، باغ اكزومبل نقولو شريتو 80,000. بري دو ديتاي، هنا بري دو ديتاي تقولو تبيعو باغ اكزومبل 100,000 1000 دينار. والبري دو كرون نقولو تبيعو 90,000. وإلا كان ما عندكش هنا باغ اكزومبل ما تخدمش الكرو، تقدر دير هنايا 0 تخدمش الكرو. انا ما نخدمش 0، ليسونسيال هذه لاكاز ما تخليهاش فارغه. لو كا تاعنا حنا نبينو كيفاش اللي يخدم الكرو. وهنا دير التيفي تاعك باغ اكزومبل 19%. دوك هنايا تحب تونجيستري وتحب تزيد ان اوتر برودوي، وهذا في زوج يونجيستريو هذا البرودوي تاعك، سوا اونجيستري اي غاستي تعاود تقعد في لو ميم فونيت باش تزيد برودوي دوزيام، ولا اونجيستري اي كيتي تعاود تديك للبانو تاعنا اللي يافيشي فيه كامل لي برودوي. دوك نسيو لي دو كا. هنا باغ اكزومبل نبداو اونجيستري اي كيتي، راح نخرجوا منها نونجيستريوها. فوالا برودوي تاعنا تونجيسترا ها وراه في الطابلو. نحبو نزيدو ان اوتر برودوي، نعاودو نزيدو هنايا نوفو برودوي كيما درنا من قبل. برودوي زعما نسبوه ايشابمون باغ اكزومبل. هنا كونتيتي 50، كونتيتي اليرتي 5 باغ اكزومبل. كونتيتي بري داشا نقولو 1200، بري دو فونت 1500 ديتاي، بري دو كرو باغ اكزومبل 1300 باغ اكزومبل. تيفيا 19%.
هنا اجوتي اي ريستي، هذا دوزيام كا. تبقى هنا باش تزيد الناس اللي عندها بليزيور برودوي، تبقى غير هنا ما كلها تروح تعاود تولي. لو كا تاعنا هنايا عندنا دو برودوي، تحب تانيولي، تدخل هنا تحب انيولي تعاود ترجعك لهنا. دوكا سيبوزون هنايا تحب تموديفي باغ اكزومبل ان برودوي، تحب تموديفي باغ اكزومبل هذا، تسيليكسيوني ودير موديفي لهنا. تحب تبدل زعما باغ اكزومبل كونتيتي اليتي، ديرها باغ اكزومبل 8 تونجيستري، هاي ليك هاي ولات 8 كونتيتي اليتي، ولا تبدل لو بري ولا اي حاجه، ولا تحب تسبريمي ان برودوي ولا تحب تمبريمي لي برودوي اسونسيال. ولا هنايا تلقى لي ان لي ستوك اون اليرت، هنا ستوك تاعنا اون اليرت، هنا ما عندنا حتى اليرت. بون هنا نعاودو نولو للستوك، نشوفو لا بار دو ريشيرش تاعنا لهنا. نحب ندير لا ريشيرش بار ريفيرونس ديجا متعمرو، نابوي على لا فلاش هادي يخرجوا لي، ولا كي نكتب يسوجيري لي هو، غير نكتب باغ اكزومبل اف، ولا نعاودو نغلقوها باش تبان، نكتب اف باغ اكزومبل اف دي، ولا هو راه يفلتري اوتوماتيكمون. ولا نروحو لهنا ديزينياسيون، ولا يخرجوا لا ميم شوز، يخرجوا هنا بلا فلاش هادي، ولا نديرو نكتبو ديريكتومون هاي ايشابون هادي. هذا كونسيرنون ستوك تاعنا. وهنا لي برودوي اون اليرت، كي يكون عندك اليرت يخرجوا لك هنا لي برودوي اللي يكونوا خلاصوا لك في ستوك، ولا وتحب تحوس على كاش برودوي ثاني، لا بار دو ريشيرش تخدم كيما الاولى كيف كيف. ولهنايا لي فونت راح يكون ان شاء الله في الدوزيام فيديو راح نوريكم كيفاش ديروا لي فونت. عندنا هذه لا جيستيون دي فونت، فيها فونت كونطوار، بوند ليفريزون، فاكتور بروفورما ولا كاس تاعنا. وكاين دوطر عندنا لا جيستيون داشا، عندنا لا سيسيون منا كيفاش تغلق اللوجيسيال تاعك. كاين هنا رانا في فيشي، كاين افيشاج فيها لي كليون، هنايا فيها جورنال واش بعت واش شريت، فيها لانفونتير، فيها كوربي كي تسوبريمي كاش برودوي يدخل لهنا، فيها شيفر دافير، وفيها كونت بيان سور. بور لهذا الفيديو درنا لكم غير لا جيستيون دو ستوك. في الفيديو اللي راهو جاي ان شاء الله ندير لكم لا جيستيون دي فونت. السلام عليكم.